صعب تنهضم. فيه مادة ما بتنهضم بالجسم، كثير صعب. هلا فتنا على السوق، هذا بسموه السوق الصيني. كثير صعب تنهضم. فيه كل شيء. فيه مادة ما بتنهضم بالجسم، كثير صعب تنهضم. فيه مادة ما بتنهضم بالجسم، كثير صعب تنهضم. فيه مادة ما بتنهضم بالجسم، كثير صعب تنهضم. What's it, sir? فيه مادة ما بتنهضم بالجسم، كثير صعب تنهضم. فيه مادة ما بتنهضم بالجسم، كثير صعب تنهضم. فيه مادة ما بتنهضم. هو السوق على فكرة كتير حلو. أنا دخلت من هنيك، في هلا هيك على اليسار، في هيك على اليمين. لا هو هذا السوق سوق زوروا شو فيه كمان، إنه فيه كتير براندات تقليد، عرفتوا؟ والأسعار هون الواحد بيساوم، يعني بيقدر ياخذ الأشياء بنص السعر. خلينا نروح من هون. هو هون كأنه بداية السوق كمان، وهون هيك مطرح ما فتت هي كستمر بتتحمص على الجمر. شايفين كلها براندات مقلدة هيك، ديور، LV. طبعا هدول يكون في عندهم اماكن سرية جوا كمان. هاي thank you. يكون عندهم اماكن سرية ال high copy، يعني شبه الاصل. هذا سوق صيني. هاي ديور كمان. حتى هون رولكس. انه والله عادي يعني، يبيعوا تقليد عادي يعني. Thank you. هن بيحاولوا يسحبوني بس. انا هذا السوق من امبارح بدي اجي عليه بس ما لحقته، لانه هذا السوق بيسكر الساعة 10 بالليل. هدول للبحر. وهي يلي عارضينها برا يعني كمان. You have high quality? ها؟ No, no, this one. دول فنانين. هي كمان هدول. Weekend أخيرا فيني ما أنام بكير. اليوم نتفرج movie، شو رأيك؟ مثل القلب. فيه مادة ما بتنهضم بالجسم، كثير صعب تنهضم. فيه مادة ما بتنهضم بالجسم، كثير صعب تنهضم. فيه مادة ما بتنهضم بالجسم، كثير صعب تنهضم. صباحو ولا مساء؟ صباحو بالنسبة لإلي، مساء يمكن بالنسبة لإلكم. بس يعني اليوم ما تفكروا إنه أنا شمسي عالية، صراحة صراحة فقت تقريبا على الساعة 9:45 وشربت قهوتي وقعدت شوي هيك relaxation، بس غير هيك لأنه التهيت مع عصام كنا عم نحكي مع بعض، حكينا شي ساعتين. فتحنا فيديو أنا وياه وحكينا تقريبا شي ساعتين. فالأولاد اليوم بيجوا من المدرسة على بكير، فقلت يلا هلا بس يجوا الأولاد من المدرسة بقوم ببلش يومي. عرفتوا كيف؟ هلا أهم شيء طمنوني عنكم أنتم، شو أخباركم؟ شو في ما في؟ إن شاء الله كلكم بخير. هذا كاسبر وين ما بروح بيلحقني، بيجي على غرفتي بيلحقني، بروح لهنيك بيلحقني. فماريتا عم تلفت نظره بتقول له peekaboo. فيه مادة ما بتنهضم بالجسم، كثير صعب تنهضم. فيه مادة ما بتنهضم بالجسم. يا عمري يا مرميرو. طيب قومي زبطي بيجامتك يعني على السريع، كل هذا الشيء قامت بسرعة غيرت ولبست بيجامتها، حتى ما زبطتها منيح، اجت بدها تلعب مع كاسبر. كثير صعب تنهضم. يا عمري انت يا عمري. صعب تنهضم. والله اليوم فقت الصبح لقيت كاسبر نايم جنبي، لأنه ما سكرت الباب امبارح. أنا بالعادة بالعادة هو لما انا بيجي على غرفتي بيلحقني، فانا مشان ما يزعجني وهيك فبطلعه لبرا وبسكر الباب، لانه انا من النوع اللي ما بقدر نام اذا الباب مفتوح. ايه، فامبارحه ما سكرت الباب، بعدين اجى نام جنبي. فقت الصبح لقيته ناحي. كاسبر على يميني وماريتا على يساري عم ترفس الحرام. جننتني ماريتا. ايه، فلما راحوا الاولاد على المدرسة ففتت على غرفتي وسكرت الباب وكملت نومتي، نمت لي شي ساعتين بعدين فقت. شو يا مراميرو العسل؟ تلعب دخل قلبك، دخل قلبك يا عمري. حاسه حالي جوعانة بعدين فقت. شو يا مراميرو العسل؟ تلعب دخل قلبك، دخل قلبك يا عمري. حاسه جوعانة بدي أقوم أفطر. شربت قهوة مرتين. هون الجفن عندي مورم، شايفين؟ أنا مو قلت لكم من لما كنت صغيرة إنه أكلة ضربة هون بجبيني عند الحاجب من هون في خط، شايفين؟ من هون لهون لما كنت صغيرة تقريبا شي 6 قطب قطب لي اياها الدكتور. ايه، فمن هون دائما أحيانا مثلا في من النوم بحس هي مورمة، فأحيانا بتبين أحيانا بتخف، بس اليوم حاسستها هيك مورمة زيادة، ما بعرف ليش. هو شكله من زمان الدكتور لما قبل ما يقطب لي الجرح شكله مو منظف منيح، فلهيك ضليت هون مورمة عاملة مثل عقدة، أو يمكن لأنه الضربة قوية، الله أعلم. صبح شعراتي، لا الحمد لله شعراتي متحسنين عن قبل والله عن جد، حتى يعني راجعة لمعة شعري شوي. شايفين كيف؟ آخر فترة صار شعري كتير ناشف وأبدا مو منيح، أما لا الحمد لله هلا صار أحسن. طبعا هذا الصوت العامل تبع الجنينة عم ينفض الجنينة، فصوتها شوي مزعج. أكلتي ال lunch box كله يا عمري؟ دخيل قلبك. ما أكلتي الخيار ليش؟ الخيار طيب ومفيد. جوعانين شي ولا مالكم جوعانين؟ هن هلا بحسهم ما بيجوعوا لانه بيكونوا من شوي اكلين، هن عندهم توقيت الغداء. امتى بتتغدوا انتم بالمدرسة؟ على 11 ولا على 12؟ على 12 صح؟ ايه، فهلا الساعة 1 تقريبا، لسه ما صارت الساعة 1، كيف عم تقولي هيك؟ هلا لسه ما صارت 1، فهن هيك وقت الغداء 11:30، فبيكونوا لسه مو جوعانين. اما لما بيجوا الساعة 4، فلما بيجوا على الساعة 4 بيكونوا يعني جاعوا مرة ثانية. أنا هلا بقوم بسوي فطور لإلي، واللي بده ياكل معي بياكل. أنا هلا بقوم بسوي فطور لإلي، واللي بده ياكل معي بياكل. لسه مو جوعانين. زهري أخذته على ما أعتقد من محل اسمه موموسو، اللي بيبيع هيك أشياء كورية وحركات، عرفتوه؟ اللي بتحبه ماريتا دائما بنروح عليه. بس هاد الفنجان هو مو واحد، أنا لما أخذته بيجوا اثنين مع بعض، يعني هذا اللي لونه زهري والثاني، استني أفرجيك إياه. فهن هيك بيكونوا مع بعض وكتير حلوين. بس وقتها كان وقتها كان إنه مقرب الفالنتاين وهيك، فجايبين أشياء فيها قلوب وحركات، فلهيك يمكن كان عندهم منه، بس ما بعرف هلا إذا بيكون موجود ولا لا. شايفين الشطورين قاعدين على الصوفاية وعم يلعبوا شوي على ال iPad. هن اجوا من المدرسة وغسلوا وبدلوا ملابسهم، فاجى لعندي ليام قال لي ماما معلش نلعب بال iPad شوي شوي. ايه اسمعوا ما عم تشتغل، خذ ال iPad الثاني. ايه فاجى لعندي ليام قال لي ماما معلش نلعب بال iPad شوي، قام قلت له ايه معلش مسموح تقعدوا بس ساعة واحدة. قام شو بيقول لي؟ لا ساعة واحدة كتير قليل، بس واحد، أنا بدي 10 minute. قلت له ماما الساعة أكثر من 10 minute. فقعد اشرح له، قلت له الساعة فيها 60 دقيقة يعني أكثر. قام قال لي طب أنا بدي 3 0، قلت له لا حتى 6 0 أكثر من 3 0. بعدين استوعب إنه يعني الساعة واحدة فيها 60 دقيقة، قعدت اشرح له، بعدين اقتنع وقعد. فأنا صايرة عم بسمح لهم صراحة إنه بس يرجعوا من المدرسة يقعدوا بس ساعة واحدة على ال iPad، وبالليل إذا بدهم يقعدوا شوي كمان. بس أنا ما يعني ما حبيت يضلوا طول اليوم ما يتعلموا. جبت معي المايوهات و بسمح لهم صراحة إنه بس يرجعوا. نكو هدول اللاب. انتوا تخيلوا والله يعني انه التقليد عاملينه perfect، وهي يلي عارضينها برا يعني كمان. You have high quality؟ ها؟ يعني 150 درهم مثلا، ولسه اذا فاصلته بنزل لي بالسعر مثلا. يعني انا بعطيكم فكرة. في هون كمان، لا هدول فنانين. هي كمان هدول This high quality. Don't have another in room inside. No. عم اللي غالي جوا. يعني هون مثلا اسعار البسيطة، بس عنده غرفة جوا بيعطينا 1800، 900، 1500. يعني عم يقول لي اذا بدك ب 800 درهم بعطيك شيء wow، عرفتوا؟ بس حتى هدول يعني انه